نداء لصاحب الشأن. أقول ما جيت أبرر في كلامي خطاياه، قصدي صريح وما ظني تعداك. إن كان ها على الصفح احسب معايا، كل ما جرحت القلب رديت يفداك. وليا دعت أرضك تلبي سمايا، وش عاد لا تزعل وأنا طالب رضاك. يا دعت أرضك تلبي سمايا، وش عاد لها تزعل وأنا طالب رضاك. حللت لك ذبحي حضرة وفايا، سويت موتي عيد في سب تلقاك. يا أخي حرامك بس تدفن غلايا، واسمع كلام اللي من الناس بذاك. إما تجي وتعيش جوا حشايا، ولا تعلم خافقي كيف ينساك. سلامتك.